حبيبي سيوفي، شلونك؟ يسلمك ويوفقك ويخليك ان شاء الله. الله يسلمك. طبعا انا متابع برنامجك والله كلش حلو. على راسي، نتعرف بحضرتك؟ والله انا احمد من محافظة واسط. احمد من محافظة واسط. احمد انت شقد عمرك؟ انا عمري 29 سنة. 29 سنة؟ اي والله. العمر كله ان شاء الله. شنو مخلص دراسة؟ انا دكتور بيطري. ما شاء الله. تتذكر ايام الكلية؟ نعم. ايام الكلية تتذكرها؟ اي والله سيوف. من تشوف صورك هسه وصورك ايام الكلية، شنو الشيء اللي يخطر ببالك؟ والله سيوفي هساني عندي اصدقاء ينبشون بصوري. زين. حاليا مال 2013 2014. ايه؟ صراحة استحي. ليش؟ الشكل 13 2015 13 صراحة شوية ما ادري شلون كان، الشعرات ملحوسات لحين. ما ادري شلون كانت شكونا يا اخوي. شكونا ما ادري شلون صارت. اي والله. اي ما ادري شلون كنا، شو احكي لك انا؟ شو احكي لك؟ ما ادري. لا لانه المشكلة خل اقول لك شيء، اصدقائي اللي كانوا وياي بالكلية سووا group العفو على الماسنجر، تمام؟ احسهم يعايروني يوميا دازين لي الصورة. اي والله اي والله انا دازين انا اباوع عليه اقول شنو هاي؟ على شو يقولون؟ انا من هذا؟ شنو هاي؟ منين هذا؟ والله زين والله والله صحيح. إيه؟ عندي ولد من خلال برنامجكم اسمه حيدر البصراوي من اهل البصرة. إيه؟ هذا نابوش يشتغل بس على نفس الصور. إيه؟ دمرني. لا حق فين؟ فين؟ 100 هم ذول النوابيش ينبشون الصور. اخفين لحق اخفين قبل ما يطلعون.